فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي يا كارونين، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. والله غير انت على كون انت طيحتي للرسول. اسمعي اسمعي، نقول لك عفسه برك، بالك ربي موش يخلص فيك دوكا، ما يخلصكش ربي، على بالك ما يخلصكش ربي، علاه؟ يخليك زيدي تتغاي. ربي ماذا به ما يمرضكش، علاش؟ ربي كان يمرضك واش يصرى لك انت؟ ربي كان يمرضك تروحي لربي سبحانه، يا ربي ضربني بضربه، يا تسمى غلط مع ذاك الفلان، نروح نسجد لربي، ومن بعد تبداي تدعي فيه ربي، ربي يخفف عليك. انت ما دام ربي ما ضربكش عارفي بلي راكي في اشد الطغيان، فهمتي؟ في طغيانهم يعمهون، انت راكي طاغية خلاص. ربي يقول لك زيدي تغاي، اتغاي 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 اتغاي، روحي روحي بك روحي. انت خسرتي الهضرة، قالوا لي حد حاشاك حتى بالك وريتي عفايس هكا في live ولا راكي كارثة. انت ما كيش ما تنتميش الى، راكي تقولي الدولة الجزائرية، يا اختي انت ما تنتميش كاع للعرب، ما راكيش انت من العرب، انت كاع ماشي مسلمة، انت راكي كافره كافره، انت عدوة الله، اقسم بالله غير عدوة الله ورسوله. خوتي روحوا لبسوا قميص باش نوصلوا للجامع، هاي قريب الوحدة. انت عدوة الله ورسوله. دوك نزيد نهبط نزيد ندعي عليك، وفي العصر ندعي عليك، والله غير ندعي عليك ندعي عليك ندعي عليك حتى ربي يضرب. اخوتي مع.